الحمد لله الذي لا يكشف الشدائد إلا هو ولا يدفع المكائد إلا هو وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو وما مطلوب الواصلين في الكونين إلا هو العباد كلهم ضعفاء لا قوي إلا هو غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو الله الذي لا إله إلا هو موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو يوسف في قار البئر حين ناداه قال لا إله إلا هو إبراهيم في النار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو الحي لا إله إلا هو ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم اعلموا أن الدنيا داعية ولذتها فانية وطاعتها باقية وخاسرها فوت وآخرها موت إخواني بدن ضعيف وزاد قليل وبحر عميق والصراط دقيق والميزان عديل والقيامة قريب ويقول آدم سفي الله عليه السلام نفسي نفسي ويقول نوح نجي الله عليه السلام نفسي نفسي ويقول يوسف صديق الله عليه السلام نفسي نفسي ويقول داود خليفة الله عليه السلام نفسي نفسي ويقول موسى كليم الله عليه السلام نفسي نفسي ويقول إبراهيم خليل الله عليه السلام نفسي نفسي ويقول إسماعيل ذبيح الله عليه السلام نفسي نفسي ويقول عيسى روح الله عليه السلام نفسي نفسي ويقول رسولنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أمتي أمتي ويقول الجبار جل جلاله عم نواله عبادي لا خوف عليهم ولا هم يحزنون بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم قال الله تبارك وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأخصاهم علي إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأكبر والله يعلم ما تصنعون. सफे सीधी कर लेनी छोटे बच्चे पीछे चले जाए बड़े झुक जाए